welcome back to my channel. اهلا بيكم في قناتي على اليوتيوب. لو انتوا بدايه في قناتي واول مره بتشوفوني، هاي انا اسمي روان وبنزل ميك اب فاشن اند لايف ستايل فيديوز here on my YouTube channel. فما تنسوش تدوا الفيديو لايك، تعملوا سبسكرايب على قناتي علشان ما يروحش عليكم اي فيديو جديد، وانزلوا دلوقتي كلكم دوسوا على الجرس الصغير اللي تحت الفيديو علشان كل ما انزل فيديو يوتيوب يبعت لكم اشعار. ويلا نبدا الفيديو. جايه لكم النهارده باكتر فيديو بتحبوه، اكتر فيديو بيطلب مني على قناتي. فالنهارده هعمل لكم شي ان هول، هوريكم كل الحاجات اللي جبتها. طبعا جبت لكم ديسكاونت كود او كود خصم باسمي علشان لو اي حد فيكم عايز يجيب اي حاجه من شي ان يحط الكود اللي هحطه لكم على السكرين وهياخد 15% ديسكاونت على اي حاجه من شي ان. فما تنسوش انكم تستخدموا الكود ده، وهحط لكم برده لينك كل حاجه اتكلمت عليها في الفيديو ده تحت في صندوق الوصف. هبدا باول حاجه جبتها اللي هو التي شيرت ده، تي شيرت اوفر سايز او كبير شويه وطويل، والبرنت بتاعته يا بنات ترندي جدا جدا في الصيف بتاع 2020. اكيد كلكم شفتوا النقشه دي على كل الهدوم تقريبا في الصيف ده، لان هي فعلا طالعه موضه قوي الصيف ده، مع اني ما كنتش بحبها. هي على فكره اسمها تاي داي، حبيتها جدا وحبيت الوانها، وبصراحه الفيت بتاعها حلو جدا. هكتب لكم برده السايز بتاع كل حاجه تحت في صندوق الوصف. بعدت شويه علشان تشوفوا طولها واصل لحد فين. هي واصله لحد هنا، تقدروا تلبسوها على بايكر شورتس زي ما انا لابساها كده، بيبقى شكلها تحفه جدا، سبيشالي لو مثلا خارجين الصبح في الصيف وحاطين كراس باج ولابسين سنيكرز كبير ابيض. تحفه الاوتفيت ده. بحس برضو تقدروا تربطوها الربطه اللي من هنا دي، برضو بحس شكلها هيبقى لذيذ قوي. فبحب قوي البلوزات اللي هو ايه وانا خارجه مثلا مستعجله مش عارفه البس ايه، فاروح لابساها مثلا مع اي حاجه وفعلا هتبقى تحفه حتى لو مع لاجينز. اوكي جايز، متحمسه جدا اوريكم التي شيرت ده لانه فعليا ده من احلى الحاجات اللي طلبتها في الاوردر ده. هي البلوزه دي جايز، I love it بجد. يعني دي ستايلي جدا. عارفين الايام اللي هو عايزين تبقوا فيها كده مرتاحين كومفورتبل وتخرجوا بحاجه كده واسعه وبارده؟ دي اكتر حاجه حبيتها في التيشيرت ده يا بنات. بارده على الجسم بطريقه مش طبيعيه، فحلوه جدا للصيف. وغير كده يا بنات اول مره البس تيشيرت كده ابقى مرتاحه فيه فعلا، ويبقى كده شكله حلو في نفس الوقت، فاهمين؟ والكواليتي بتاعتها تجنن مش طبيعي. هو ده طولها يا بنات، فهي تعتبر بلوزه طويله شويه وواسعه. هو اصلا الستايل بتاعها لازم يكون اوفر سايزد، او اللي هو الستايل اللي بيبقى واسع كده وطويل. جايز حبيت اوريها لكم مع كراس باج. بجد شوفوا ازاي تجنن يا بنات. بصوا انا بحب قوي الستايل اللي بيبقى كده اللي هو بايكر شورتس مع بلوزه كده اوفر سايز طويله وكراس باج وسنيكرز. ده بجد الستايل بتاعي اللي هو ستريت ستايل كاجوال، فاهمين قصدي؟ تقدروا برده تربطوها كده زي التيشيرت اللي قبلها. فعلا يا بنات حبيتها، اديها 10 من 10. تاني حاجه جايز هي البلوزه دي والشورتس بتاعها، هما بيجوا كده سيت مع بعض، بلوزه مع شورتس. مبدئيا كده عايزه اقول لكم ان ده اكتر حاجه كنت متحمسه لها في الهول ده، بس للاسف ابدا ما حبيتش الشورتس جايز. تحسوه شورتس بيت مش شورتس خروج ابدا. اولا شفاف جدا، تاني حاجه اصلا الشورتس طلع شويه ضيق عليا، مع ان التوب كويسه جدا وحلوه، بس الشورتس جاي مقاسها اصغر شويه. زعلانه قوي ان الشورتس مش عارفه البسه مع التوب ده، لان انا اصلا بحب الحاجات اللي هي بتبقى 2 بيسز. بس هو ده شكل التي شيرت، عجبني جدا. واكتر حاجه عجبتني هي اللون الابيض مع الكلام البينك، اتس سو كيوت وجيرلي قوي. والحلو برده ان هي فيها الاستيك ده، سو لو شدتوه كده بيقفل، وزي كانه كده it sucks you in كده، اللي هو بيشفط بطنك. فحلو جدا وبيطلع لك ويست كده. فحبيت قوي التي شيرت ده، وحاسه انه ممكن البسه على جينز، ممكن البسه على شورتس تاني، او حتى سكيرت، او حتى لاجينز، اي حاجه. فالتي شيرت ده عملي جدا وحبيته قوي. اوكي جايز، سيبكم من التي شيرت، انا بس عايزه اوريكم السكيرت. بصوا هي تجنن، اتس فيري كيوت، شكلها تحفه جيرلي جدا وكده كيوت، لكن قصيره قوي بزياده. يا ريت بس لو كانوا طولوها السنه بس هو ده شكلها جايز تجنن. لو انتوا مثلا طولكم اقصر مني بشويه اعتقد ان هي هتبقى طولها مظبوط عليكم. سو كيوت. عارفين اول ما تشوفوا حاجه تقولوا عليها واو كيوت؟ هي دي السكيرت. ممكن مثلا احاول البسها والبس تحتها شورتس اللي هو بيبقى طويل شويه، ممكن ده ينفع، بس مش عارفه بصراحه. بس هنشوف حل للسكيرت دي، لانه
عجبتني قوي بجد، يمكن من اكتر الحاجات اللي حبيتها في الهول ده. بعد كده يا بنات عندنا التيشيرت ده، حبيته جدا جدا، حسيت ان هو هيبقى كاجوال قوي وفي نفس الوقت اقدر البسه على كذا حاجه. حبيت جدا الستايل بتاعه وكمان الفيت بتاعه حلو جدا والكواليتي تحفه لان هو ستريتشي شويه، شكله حلو قوي وترندي وفي نفس الوقت الستايل بتاعه حلو جدا وتقدروا تلبسوه على كذا حاجه. التيشيرتس البيضاء السيمبل الكاجوال اللي زي دي عامه لازم تبقى في دولاب اي بنت علشان بتسهل عليكم جدا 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 وانتوا جايين تخرجوا. انا كنت لابساه على سويت بانتس كده بالصدفه علشان اوريكم السويت بانتس ده برده من شي ان، بس طلع حلو جدا على التيشيرت. يعني شوفوا شكلهم مع بعض يجنن مع سنيكرز وكروس باج، تحفه يا بنات بجد مش طبيعي قد ايه حلو. خليني بقى دلوقتي اكلمكم على السويت بانتس التحفه ده. كنت بدور على سويت بانتس يا بنات لاطول وقت ممكن تتخيلوه، بجد مش طبيعي يا بنات قد ايه الكواليتي بتاعته حلوه. انا مش حاسه ان هو من شي ان اصلا، حاسه ان هو من مكان اغلى بكتير، بس هو من شي ان وعلى فكره سعره كان رخيص جدا. اكتر حاجه حبيتها في السويت بانتس ده ان هو بيطول قوي ومن هنا ستريتشي، فحتى مثلا لو عندكم بطن شويه هيقفل لكم عليها. طري قوي وناعم جدا، حتى من جوه ناعم، فاهمين انتوا؟ فالكواليتي بتاعته تجنن تجنن. حرفيا السويت بانتس من الحاجات اللي بتتلبس بمليون الف طريقه. تقدروا تلبسوه مثلا كده، تقدروا تلبسوه مع كروب توب، تقدروا برده تحطوا من فوق كده جاكيت. نعومته وملمسه فظيعه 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 بجد. وفي جيوب هنا، انا عامه بحب السويت بانتس اللي فيهم جيوب علشان بحب كده اللي هو احط ايدي فيهم. فلو بتدوروا على سويت بانتس جايز لازم تجيبوا ده من شي ان، بجد حلو جدا. اوكي جايز، نكست بيس هو الفلانل ده. اي ثينك ان اسمه فلانل، مش متاكده. بس جايز انا عارفه انكم مستغربين دلوقتي انه روان ده مش ستايلك فليه جبتيه، اي نو، بس حبيت اجرب حاجه جديده وبجد يا بنات مبسوطه جدا اني جبته. بصوا ازاي شكله بجد حلو. اول مره في حياتي على فكره اجرب حاجه زي دي وبجد عجبني جدا جايز، حبيت الستايل، اي لاف ات. بالنسبه لكم اكيد ممكن انكم تشمروه كده بيبقى شكله احلى، او حتى لو سبتوه نازل برضه هيبقى شكله حلو، بس انا بحب اشمره كده. عارفين ايام زمان لما كانوا دايما بيلبسوا الستايلز اللي زي دي اللي هي 90s ستايل، وانا بحس برضه انه هيبقى شكله حلو قوي لو اتربط بالطريقه دي كده. مش عارفه، حسيت حلو. ممكن برضه تقفلوه كله وتلبسوه على الليجنز او على الشورتس. حبيته جدا جايز، الكواليتي والشكل وكل حاجه والستايل. حبيت الستايل ده اصلا عليا جدا وحاسه لايق قوي مع التيشيرت اللي انا لابساه من تحت ده، فبجد ادي الاوتفيت ده كده من فوق 10 من 10. اوكي بنات، بعد كده عندنا التيشيرت دي اللي هي كبيره وواسعه واوفر سايز. حبيت جدا جدا الستايل بتاعها، الرسمه عجبتني قوي. وعلى فكره هي المفروض اصلا تيجي مع سيت مع شورتس من تحت، بس اي ثينك هما يا اما نسيوا يبعتوهولي يا اما هو كان سولد اوت، فمعرفش ليه ما اتبعتش، بس هو ما اتبعتش يعني، ده المهم. فقلت كده كده اوريكم التيشيرت بما ان هي وصلت. يعني بصوا، هي التيشيرت لوحدها بصراحه مش واو، لكن انا كنت جايباها على اساس انه البسها مع الشورتس بتاعها. هو المفروض برده شورتس واسع. هحط لكم صوره الموديل في حته على الشاشه علشان تعرفوا تشوفوا الاوتفيت كامل وتتخيلوه، بس هو بصراحه مش وحش، انا حبيته. واكيد حتى لو ما وصلش الشورتس هلاقي طريقه انه البسه بيها، انه مثلا البسه مع سكيرت واربطه كده او ادخله جوه بنطلون مثلا، هلاقي حل. بعد كده عندنا التيشيرت الكيوت ده جايز، حبيته جدا جدا ومبسوطه اني جبته. لونه تحفه، لونه جيرلي جدا، بناتي قوي وكيوت قوي، وحسيت ان هو من التيشيرتس اللي لما تلبسوها كده بتحسوا كده الحياه حلوه، فاهمين؟ بتحسوا ان هو عشان ملون فبيجيب طاقه ايجابيه. حبيته جدا جدا جايز، واكيد لايق جدا على الصيف على فكره. طبعا انا مش هلبسه مع السويت بانتس، بس انا كنت عايزه يعني اجربه على حاجه. قماشته على فكره حلوه جدا عشان هو من نوع الستريتشي شويه، فحتى مثلا لو كان صغير عليكم سنه ممكن ان هو يتشد. وغير كده الفيت بتاعه حلو جدا وشكله حلو قوي على الجسم وبيخلي شكلكم كده فيمينين قوي، فاهمين؟ اكتر حاجه عجبتني فيه اكيد ان لونه بينك. انتوا عارفين ان البينك هو اكتر لون مفضل بالنسبه لي، وفي نفس الوقت اللي عجبني فيه جدا انه عليه البرنت التاي داي، فهي طالعه موضه جدا الصيف ده. فانا بصراحه حبيته قوي جايز، مش عارفه حسيته كده يعني كيوت قوي. جايز معلش اعذروني بجد، بس لازم اوريكم. جايز بصوا الجمال، بصوا الكياتة. I love it oh my god guys. ده بالنسبة لي كده the perfect outfit guys. بصوا لون الشنطة مع لون البلوزة يجننوا مع بعض بجد. الشنطة دي برضو من شي ان، تجنن. عندهم كل الالوان اللي ممكن تتخيلوها. ندمانة جدا اني ما جبتش منها اكتر من لون لانها تجنن، والديتيلز بتاعها التشينز اللي هنا دي حلوة جدا. فانا لما اقفل الفيديو ده هروح تاني على شي ان وهطلب الوان كمان منها لانها فعلا روعة والكواليتي بتاعتها حلوة قوي.
عندي هنا نضاره عايزه اوريها لكم برده من شي ان، بتيجي في الكيس بتاعها. دي اكتر حاجه بحبها في شي ان هما بيجيبوا النضاره بالكيس بتاعها. هوريكم دلوقتي شكل النضاره جايز، بجد ام اوبسست وذ، عجبتني جدا. او ماي جاد جايز، شوفوا ازاي حلوه بجد، تتجنن، مش طبيعي قد ايه حلوه. فعلا فعلا حلوه جدا، فيري ترندي وشيك قوي، وحبيت لونها وحبيت كل حاجه بجد. تحفه تحفه النضاره دي. وعلى فكره جايز الكواليتي بتاعتها تحفه، بصوا تحسوها كده من الدو او حاجه، فبجد عجبتني جدا جدا جايز. بعد كده عندنا الجاست ده، شوفوا ازاي البرنت بتاعته حلوه يا بنات، عليه فراشات وانا بموت في الفراشات. فالمهم دلوقتي هجربه وهرجع لكم. جايز او ماي جاد، حبيت الجاز، شوفوا ازاي حلو. حبيت اوريه لكم مع دانم جاكيت، لانه بحس انه انا هلبسه مع دانم جاكيت. شوفوا ازاي حلو، شوفوا ازاي جيرلي، اي لاف ات. بس هو على فكره طلع واسع عليا، بصوا ازاي واسع جايز. بحس ان هو لو اتضيق كده هيبقى احلى بكتير. لو وديته عند الخياط وظبطته خليته كده يضيقهولي هيبقى تحفه. حبيته جدا جدا بجد، سامري قوي وجيرلي، والبرنت بتاعته حلوه قوي. بحس حلو جدا كده لخروجه مثلا الصبح او حاجه. صراحه حبيته جايز، اي لاف ذس دريس. تقدروا برده تلبسوه بالطريقه اللي هعملها لكم دلوقتي دي، اللي هو كده، هيبقى برده حلو قوي. شوفوا، انا عارفه اني قلت لكم 100 مره كده في الهول ده انه دي احلى بيس، بس بجد يا بنات دلوقتي لما جربت الجاست ده حسيت ان هو ده احلى بيس صراحه. يعني لو هتجيبوا حاجه واحده من الفيديو ده جيبوا الجاست ده، لانه بجد يجنن، وما شفتش حاجه زيه كده في المحلات، فبجد very nice. نكست جايز عندنا البلوزه دي، حبيت جدا جدا الوانها، الوان فاتحه كده للصيف. الحلو فيها ان هي قماشتها بارده قوي على الجسم، فمش هتحرركم في الصيف. وعامه حسيتها جيرلي قوي، وحبيت جدا جدا الستايل بتاعها والوانها، تحسوها جيرلي قوي. وبحس انه لما اجي هلبسها على سكيرت جينز، والشنطه اللي وريتها لكم اللي هي لونها لافندر بحس هتليق عليها جدا. جايز شوفوا الشنطه قد ايه تجنن مع البلوزه، بجد الالوان لايقه على بعض قوي. فاكيد لما اجي البس دي هلبس عليها الشنطه دي مع دانم سكيرت وسنيكرز، بحس الاوتفيت هيطلع نار. اوكي جايز، بعد كده عندنا الاوف شولدر شيرت دي. صراحه حبيت لونها، يعني ده مبدئيا كده. انا عامه بحب الاوف شولدر، بحسه بيليق قوي على الصيف. حبيت قوي الديتيلز بتوع الكم، حاساهم عاملينها جيرلي جدا، وبحس هتليق جدا مع اي حاجه بيضه من تحت او اي حاجه جينز. البلوزه دي بجد يا بنات مكتوب عليها اسمي، قد ما هي فعلا اتس ماي ستايل، جيرلي قوي وفي نفس الوقت سمري وناعمه كده ومريحه، فحبيت. I love it. جايز مش هكدب عليكم، بس انا حاليا مش عارفه اتنفس. قد ما البلوزه تجنن ورقيقه وتحفه واليجنت وشيك، بس قافله على بطني قافله. بس بصوا يا بنات، هي بصراحه يعني تستاهل. الكم بتاعها، الستايل، اللون، حاجه كده اللي هو ايه، اليجنت، فاهمين انتوا؟ قد ما عجبتني كان لازم اجيب منها اللون الثاني اللي موجود اللي هو اللون الازرق، واظن كان في لون اصفر مش متاكده. لكن جايز ايه ده بجد روعه، لا بجد فعلا حبيت. هو ده اللون التاني منها جايز، لون كده سماوي فاتح حلو جدا، بس برضو الاخضر بالنسبه لي احلى بصراحه، بس هما الاثنين حلوين. بعد كده عندنا التي شيرت اللافندر ده، عارفين فكرني بايه؟ شفتوا براتس اللي هما العرايس براتس؟ بحس الاوتفيت ده نفس اوتفيت براتس، فاهمين؟ حبيت جدا جدا التي شيرت، وحبيت لونه جدا، والديتيل اللي هنا برضو اتس فيري نايس. ولانه سيمبل جدا وما فيهوش اي حاجه، فحبيت اعمل له ستايلينج شويه بدانم جاكيت كده، حسيت انه مديه شكل احلى. وعامه لون التي شيرت مخليه ترندي جدا، لان اللون اللافندر ده طالع موضه قوي في الصيف ده، فحبيت. اي لاف ات. اوكي جايز، رجعت لبست نفس البلوزه تاني علشان انهي بيها الفيديو قد ما كانت عجباني. المهم دلوقتي خليت التو بيسز دول للاخر، علشان دول التو بيسز اللي انا مش هعرف اوريه لكم او مش هعرف اجربهم على الكاميرا. اول حاجه هي الوايت بادي سوت دي، انا بحب جدا البادي سوتس، لانه وانس ان انتوا بتقفلوهم خلاص ما بيرجعوش يطلعوا تاني من البانتس ويقعدوا يضايقوكم. تاني حاجه بحس دي كلاسيك جدا وايت بادي سوت، تقدروا تلبسوها مع جينز، سكيرت، شورتس، لاجينجز، اي حاجه بجد. دي بقى مشكلتها ان هي شفافه شويه، فمش عارفه اجربها دلوقتي على الكاميرا علشان بصراحه مفيش اي حاجه عندي البسها من تحت، لكن هي تحفه. الفيت بتاعها جميل جدا، انا جربتها اوريدي عليا وعجبتني قوي. وعلى فكره ملمسها حلو جدا يا بنات، بحس انا لما اجي هلبسها على هاي ويستد جينز كده لونه فاتح شويه، يكون واسع مع شولدر باك كده وبيج سنيكر
سنيكرز واو. دلوقتي بقى نيجي على البيس دي اللي انا الصراحه حبيتها جدا جدا. القماشه بتاعتها حلوه جدا وفلوي قوي وساقعه كده على الجسم وتحفه، يعني حلوه جدا للصيف وللبحر. شين بالنسبه لي صراحه يعني لبس صيف وبحر وكل الحاجات دي، لان هم من اكتر الاماكن اللي بيعملوا لبس صيف يجنن. وعلى فكره دي كنت بدور عليها من السنه اللي فاتت، من الصيف اللي فات كنت عايزه اجيبها، لكن دايما كانت بتبقى سولد اوت، فلقيتها المره دي فعلى طول حطيتها في الكارت. وبس يا بنات هي دي كانت كل الحاجات اللي جبتها من شي ان. سو كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو ده. اعملوا الفيديو لايك لو عجبكم، وسيبوا لي تحت في الكومنتس ايه كانت اكتر حاجه حبيتوها في الفيديو او في الحاجات اللي انا جبتها. واخر حاجه جايز اعملوا لي سبسكرايب او اشتراك في قناتي عشان ما يروحش عليكم اي جديد. بحبكم جدا واشوفكم في الفيديو الجاي. باي جايز.